Bonjour tout le monde, اسمي وائل فوراتي 22 سنة étudiant في l'ISLT l'Institut supérieur des langues معروفة برقي بسكوت. وانا اليوم ان شاء الله باش نحكي على البروجي اللي عملناه نحنا كتيم كلاود في الISLT ولي زاكسيون اللي عملناهم واللي باش نعملوهم ان شاء الله. تيم كلاود en fait هو c'est un projet fondé en 2015 par les étudiants de l'ESC وبشوية بشوية كبر مشى l'ISKE ومشى l'ISG ونحنا نورو أربعة فوالا. Donc le projet de Team Cloud ISLT était choisi spécifique par rapport aux autres projets de Team Cloud. Mais s'inscrit dans le mouvement. Team Cloud, c'est un mouvement des étudiants qui sont engagés, qui veulent avoir l'impact في المليون تاعهم que ce soit في الفاك ولا البرا من الفاك. Donc نحن كتيم كلاود ISLT les étudiants de ISLT تبنينا البروجي هذايا وحبينا نعملوا البصمه نتاعنا فيه. Donc l'objectif principal d'être engagé, d'agir dans notre milieu, que ce soit socialement ou dans tous les domaines. Voilà. Donc un axe كبير نخدموا عليه اللي هو axe humanitaire avec des sous-axes, que ce soit culturel ou artistique ou أي type, que حتى théâtral معناها ولا artistique. Donc on englobe tout dans le but humanitaire bien entendu. نحنا توا pour le moment ستة الناس اللي تبنينا الفكره هذه واللي عندنا نفس الفولونتي خاطر الحاجه المشتركه ما بيناتنا الكل الفولونتي داجير دو كريي كيلكو شوز في الفاك نتاعنا معناها حاجه مختلفه على لي زوتر كلوب الموجودين معناها. دونك الفكره بدات اول العام دونك قعدنا جت باغازار في حصه كيما هيك في حصه معناها قاعدين عند مدام نوبيه نحكيو على السيتوياسيون تاع البلاد سيتوياسيون تاع الميليو اللي قاعدين نعيشوا فيه وكيفاش لي جون قاعدين توا اكتيف وكل. دونك جاتني الفكره معناها في راسي قلت بوركوا با علاش ما نكونوش احنا فاعلين من الموقع نتاعنا معناها كل واحد يقوم بالواجب نتاعو. دونك اقترحت الفكره على خليل اول واحد وكان انتريسي بها ومشينا جوسكو بو مشينا حكينا مع تيم كلاود تونيزي وقلنا لهم هاو البروجي نتاعنا ونجم نحب نكونوا معاكم في نفس الوقت معناها نخليو لومبرانت نتاعنا كالي اس ال تي خاطر نحنا جماعه اس ال تي لونغ سيفيليزاسيون كل شيء سيونس هيومان. دونك ابليكي معناها القرايه اللي نقراو فيها على لوبجيكتيف هيومانيتير معناها اون فو اونغلوبي تو و سيتي سا لوبجيكتيف ومشينا فيه. دونك البدايه نتاعنا كانت في ديسمبر براتيكمون معنا شهر بيبيات صغار نتسميو وفوالا معناها لانسينا التحدي وان شاء الله نوصلوا فيه. نحن لوبجيكتيف كما قلت لك معناها سي داتر انجاجي معناها ريبوندر او بروبليماتيك سوسيال ولا من اي نوع. دونك بور لو مومون باش نبداو في الهيومانيتير معناها اون فا لونسي دي اكسيون كو سوا دي ايفينمون والتيم بدينا بالتيم لونفونس وباش نكملوا فيه معناها لاكسيون الاولى كانت موجهه لي بيبي شويه وان شاء الله معناها البروجي الجاي باش يكون ريستوراسيون تاع اون ايكول avec l'installation d'une bibliothèque. Donc ça sera à la fois culturel et social ونخليو لومبرانت نتاعنا كدي ستوديون دي اس ال تي باش نكون نوعيو الصغار ونقولوا راهو الانفستيسمون في القرايه والانفستيسمون في الانفونس في رواحكم في كل شيء راهو اعز انفستيسمون تنجم تخلي العبد يوصل. اسمي خليل ليوان 22 نقرا تروزيام اني انجلي ابليكي في اس ال تي. انا فيس بريزيدون في تيم كلاود اس ال تي وحبينا نعملوا اكسيون اسمها امبرانت ديسبوار. حبينا تكون حاجه مزيانه وحاجه موجهه للصغار حاجه هيومانيتير وحاجه سيمبوليك. لقينا السند من عند البروفيت ولقينا لاكور من عند الادمينستراسيون تاع الفاك وما لقيناش حتى دي زوبستاكل كبار معناها حاجه نجموا في سافيس نخرجوا منها. لمينا مع بعضنا احنا 6 من عباد لمينا لقينا كل شيء سهل وفي الاخر عملناها الاكسيون هذه اللي هي موجهه للي بيبي ما عندهمش سند ما عندهمش بوهم ما نجموش يتلاهوا بيهم واللي جايين خارج نطاق الزواج. لقينا راهم نظره ليهم خايبه لي بيبي هذوما قلنا احنا راهم ما عندهمش ذنب لي بيبي هذوما وكل شيء. الاكسيون عباره ان فند ريزنج اللي هي نعملوا دي كوليكت في السوبر ماركتس. لقينا برشا معناتها اقبال اون ديتاي نعملوا نجيبوا شاريو نوقفوا في الباب نتاع السوبر ماركتس واللي داخل باش يشري حاجه نعطيوه نفسروا له احنا شكون ونعطيوه الحاجات اللي نجم يعاون بهم. وركزنا على الانيشيتيف نتاع العباد مش ما حبيناش نقبلوا الفلوس من عندهم حبيناهم هما يشريوا هما شنو يحبوا باش يعاونوا باللي يقدروا حاجات رخاص واللي باللي نجموا معناها في حاجه فيت فيت. نهار الاول نهار الثاني نهار الثالث احنا بدينا في 2 ديسمبر الاكسيون واستمرت على 3 جمعات في الويكاند. درنا على السوبر ماركتس في المنزه ولقينا اقبال الطياره على الاخر ما توقعناش وكبرت الحكايه ونجحت. وكي مشينا لدار الامل اسوسيسيون اسمها دار الامل حسينا حاجه
ما تتوقعوش قداش محلاها. لي بيبي صغار فرحانين وحاجات اللي لاميناهم بالرسم ينجموا يستفادوا بيهم. لي نوفو بروجي احنا توا في ليتا نتاع برين ستورمينغ اللي احنا نخرجوا لي زيدي وباش من بعد نعملوا لهم امبليمنتيشن. فما بروجي اسمه جيمنج داي نحبوا نعملوه للتلامذه نتاعنا في الفاك. فما البروجي نحبوا نبنيو المدارس اللي ما عندهمش برشا دي ريسورس باش يعاونوا رواحهم. دونك احنا نحبوا نمشيو نعملوا لهم ميديتايزيشن ونوريو للعباد راهم هذوكم يحققوا لنا احنا اكثر من الدوله، وراهو كل شيء نجموا نعملوه وما نستحقوش للدوله. جوست كيف ما عملنا احنا اللي بيبي هذوما نجموا نعملوا ما خير لي زونفون لي ستوديون ونعاونوهم باللي نقدوا، نبنيو لهم بيبليوتيك، نبنيو لهم كراسي خير، نظفوا لهم حاجات، نبنيو لهم حيوط. خاطر ما تعرفوش قداش اقل حاجه تنجم تمس العباد وتبدل لهم في مستقبلهم.